بغضاء الغاز الروسي وربما فتنته هو بات الوصف الأدق لما حدث ويحدث وسيحدث من انقسام دول الاتحاد الأوروبي بمواقفها من غاز روسيا. كلهم اتفقوا على أنهم أعداء روسيا ولا يريدون غازها، لكنهم اختلفوا حول قدراتهم على الصمود، ومن سيوافق على الدفع بالروبل الروسي ومن سيتمسك باليورو. كما أن أحدا من دول أوروبا ما زال لا يعرف السرعة التي يجب أن ينهي بها الاعتماد على إمدادات الطاقة الروسية إذا ما قررت موسكو إغلاق صنابير غازها عن القارة العجوز، في وقت لا يزال الاتحاد الأوروبي يعتمد بشدة على النفط والغاز الروسيين، مع الاكتفاء بتطبيق العقوبات على مجالات عمل أخرى. وكأن دول أوروبا تقول لروسيا: نحن من أطاع عصاك بالغاز ثم بالعقوبات عصاك. فكيف حال دول أوروبا مع غاز روسيا؟ وما هو مصيرها؟ وهل حقا باتت قوس القارة العجوز مهيئة لقتل الغاز الروسي ولكنها فقط أجلت إطلاق السهم؟ طحن الغاز وجعجعة القطيعة. في كل يوم تصريح لدولة أوروبية تتحدث عن بغضها لغاز الروس وعزمها التخلص منه. فها هي إيطاليا على لسان رئيس وزرائها تقول إن الشرق الأوسط وإفريقيا سيكونان مصدر الطاقة الجديد بدل روسيا. أما وزير الاقتصاد الألماني فخرج ليؤكد أن بلاده قادرة على فرض حظر نفطي على روسيا بحلول نهاية عام 2022، ما يعني أن برلين حينها فقط ستدعم عقوبات أكثر صرامة على موسكو. أما فرنسا رغم إعلان رفضها دفع ثمن غاز روسيا بالروبل واستمرارها الاستيراد بالدولار أو اليورو بحسب العقود الموقعة، لكن وزيرة البيئة الفرنسية باربارا بومبيلي أعلنت تطوير سياسة أوروبية مشتركة لتقليل الاعتماد على الغاز الروسي، بينها تخزين الغاز وإنشاء قاعدة واحدة في مجال مشتريات الطاقة المشتركة بهدف تنويع الإمدادات والاستغناء التدريجي عن الغاز الروسي. وفي المجر يبدو أنهم ما زالوا يعارضون أي إجراء قد يعرض إمدادات الغاز الروسي للخطر، بعد أن أخذت بلادهم درسا ربما مما حصل مع بولندا وبلغاريا حين قطعت روسيا عنهما الغاز لرفضهما الدفع بالروبل. وفي وقت تقول الدولتان أن بإمكانهما التعامل مع القرار الروسي، إلا أن مخاوف دول أوروبا الأخرى تسبب بتسجيل انكماش باقتصاداتها وتحليقا بأسعار الغاز في كل أوروبا. ولأنه بات من شبه المؤكد أن تواجه دول أوروبا الأخرى مصير بولندا وبلغاريا نفسه في منتصف مايو حال لم تدفع بالروبل، تقاطر وزراء الاتحاد الأوروبي للاجتماع على عجل تحت ضغط مكثف للحد من تدفق إيرادات الغاز التي تدعم موسكو في حربها على كييف منذ أكثر من 3 أشهر. إلا أن الاجتماع تمخض فولد شقاقا وفتنة غاز شقت دول أوروبا بين رافض وموافق على إجراءات صارمة لتخفيض إمدادات الغاز الروسي، بعد أن باتت كل دول أوروبا أمام نوعين من التحديات: أولهما كيفية كسر قرار بوتين للدفع بالروبل مقابل الغاز وتسديد ثمن الطاقة الروسية بطريقة لا تخرق عقوبات الاتحاد الأوروبي، وثانيها كيفية الحصول على مصادر بديلة وتطويرها للابتعاد عن الاعتماد على روسيا. حبل الغاز يخنق أوروبا. قبل بضعة أشهر لم يكن يفكر ملايين الأوروبيين بمصدر الطاقة التي تدفئ بيوتهم شتاءً وتشغل كثيرا من مصانعهم ومواصلاتهم وتسير مرافقهم طيلة العام. لكن حرب روسيا على أوكرانيا جعلتهم جميعا يعرفون من أين مصدر الطاقة الخاص بهم وإلى أي مكان تذهب الأموال التي تدفعها أوروبا مقابل هذه الطاقة. في كلا السؤالين الجواب هو روسيا التي عملت منذ ستينيات القرن العشرين على بناء شبكة من خطوط أنابيب الغاز الطبيعي في جميع أنحاء أوروبا، قبل أن تتحول هذه الشبكة إلى حبل ملتف على رقبة أوروبا. أثبت الكرملين أنه قادر على شده متى شاء
ليخنق كل القارة، حيث لم تنتظر روسيا كثيرا بعد أن أطلقت حربها على أوكرانيا لتثير مخاوف من وقف إمدادات الغاز الطبيعي عن الاتحاد الأوروبي، ردا على دعمهم لأوكرانيا بالأسلحة والمساعدات، قبل أن تذهب موسكو لأبعد من هذا وتجبر أوروبا على تمويل حربها عبر إجبار كل دول أوروبا على شراء غازها وبالعملة الروسية الروبل، ما يقوض العقوبات المالية التي فرضتها القوى الغربية لخنق تمويل جهود بوتين الحربية. إذ إن إحصاءات مركز الفكر الاقتصادي في بروكسل تؤكد ارتفاع قيمة صادرات الغاز الطبيعي الروسي للاتحاد الأوروبي إلى حوالي 500 مليون يورو، في وقت لم تتجاوز صادرات الغاز 200 مليون يورو في فبراير قبل الغزو. كما أن روسيا ما زالت تصدر نفطا بقيمة مئات الملايين يوميا إلى أوروبا، وبحساب الغاز وحده اليوم فهناك 27 دولة تعتمد على روسيا في نحو 40% من احتياجاتها. وفي نظرة على أموال أوروبا التي تذهب لروسيا، تظهر أحدث الإحصاءات أن عائدات روسيا من النفط والغاز في عام 2021 بلغت 9.1 تريليون روبل روسي، قبل أن تتحول في يناير من عام 2022 إلى 119 مليار دولار، ما يعني أن واردات الطاقة وحدها تشكل 36% من ميزانية الدولة الروسية. وبعد غزو روسيا لأوكرانيا باتت احتياطيات موسكو الآن نحو 630 مليار دولار، أي أنها بأعلى مستوياتها على الإطلاق، وهي الثروة التي يحارب بها بوتين أي آثار لتضخم قد تسببه العقوبات الغربية التي جمدت حوالي نصف أصول موسكو، لكنها لم تجرؤ إلى حد اليوم على استهداف قطاع الطاقة الروسي مباشرة، إذ إنه وفقا لمركز أبحاث الطاقة والهواء النظيف استورد الاتحاد الأوروبي ما قيمته 37 مليار جنيه استرليني من الوقود الأحفوري منذ بدء الصراع بين روسيا وأوكرانيا. وفقا لهذه الإحصاءات تصدرت ألمانيا مستوردي الطاقة وتلتها إيطاليا، بحيث تحصل ألمانيا حاليا على حوالي 25% من نفطها و40% من غازها من روسيا. ويبدو أن حال دول أوروبية أخرى ليس أفضل بكثير، خاصة إذا علمنا أن دولة مثل سلوفاكيا تلقت 96% من إيراداتها النفطية من روسيا العام الماضي، وهو ما حدا بمحللين أوروبيين القول إن وضوح رغبة الاتحاد الأوروبي بالابتعاد عن النفط والغاز الروسيين يصطدم بواقع الافتقار إلى وحدة القرار الأوروبي. فهناك دول قد تستطيع التعامل مع انقطاع الغاز الروسي، بينما قد يوصل مثل هذا القرار دولا أوروبية أخرى إلى الانهيار، ما يعني عدم القدرة على قيام الكتلة الأوروبية بالحظر الشامل للطاقة الروسية قبل الوصول إلى المزيد من الخيارات للحصول على إمدادات بديلة، مقارنة بالغاز الذي ينقل بشكل شائع عبر خطوط الأنابيب، خاصة أنه من الصعب أن تجد دول الاتحاد الأوروبي غير الساحلية مصادر جديدة، وعدم جدوى التدخل الأمريكي لدعم الحلفاء في أوروبا عبر شحن 15 مليار متر مكعب إضافية من الغاز المسال إلى أوروبا بحلول نهاية العام، في وقت تخشى دول أوروبا من رد فعل روسي قبل أن يصلوا لبديل لغاز موسكو التي بات بإمكانها أن تخفض إمدادات الغاز وترفع السعر متى شاء، وهو الأمر الذي وصفته أمريكا والغرب بالابتزاز، بينما تقول روسيا إنه رد على العقوبات. الروبل في عز بوتين. في وقت تظهر المواقف الأوروبية المتشددة حيال رفض دفع سعر الغاز لروسيا بالروبل، يبدو أن وراء الأكمة كثيرا من الدول الأوروبية التي وافقت بالفعل، بحيث بدأت شركاتها تسدد سعر الغاز لروسيا بالروبل الذي وصل لأعلى مستوياته على الإطلاق أمام الدولار واليورو، في محاولة من بوتين لتعويض ملايين الدولارات التي جمدتها دول الغرب لروسيا بالخارج. كما أن موسكو أمنعت باللعب في سلاح أسعار الفائدة للمحافظة على سعر الروبل المنتشي، حيث خفض بنك روسيا المركزي سعر الفائدة أكثر من المتوقع ليصل سعر الفائدة المعياري إلى 14%
بعد أن كان 17%، في ظل مخطط البنك المركزي الروسي لإحداث تحول هيكلي للاقتصاد يضمن عودة التضخم إلى المخطط له في عام 2024، بعد أن يعوض الروبل الخسائر التي تكبدها اقتصاد روسيا بعد الحرب. ورغم أن المحنة الاقتصادية بروسيا ستصبح أكثر وضوحا في الأشهر المقبلة، ما يمهد الطريق لواحد من أعمق فترات الانكماش في تاريخ روسيا الحديث، بعد أن يصل معدل التضخم بحسب البنك المركزي إلى نطاق يتراوح من 18% إلى 23% في نهاية هذا العام. إلا أن كبح جماح الاستهلاك بروسيا وانتعاش الروبل الذي اكتسب قرابة 14% مقابل الدولار خلال الشهر ما زال يحقق سيولة فائضة للبنوك ويقلل من آثار أي تضخم متوقع، إذ إن فائض الحساب الجاري الروسي الذي سيصل إلى 145 مليار دولار هذا العام مع انخفاض الواردات أكثر من الصادرات مدعوما بارتفاع أسعار الطاقة قد يحد من العقوبات الغربية على روسيا بشكل غير متوقع. إلا أن خفض نمو الأسعار في الداخل الروسي سيبقى معتمدا إلى حد كبير على نجاح روسيا في التكيف مع العقوبات واستبدال المنتجات المستوردة التي لم تعد متوافرة، في وقت ما زالت دول أوروبا تفشل بإيجاد بديل لغاز روسيا. فهم في النهاية يريدون استمرار الغاز الروسي في التدفق مع إنهاك اقتصاد روسيا. وأنت برأيك، هل هناك أي حلول أمام أوروبا والولايات المتحدة لتحقيق هذه المقاربة؟